Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hada mahal seri atat mustamil tabuh. Hada mahal kullu shay istiri atat shigya kamil. Mukayfat, tallaja, madbakh, ghurfat num. Ayna furbiya afsh kamil. Hada mahal istiri. Kullu shay istiri inshallah. Hada mahal برضو اتصار مرة زين عشان هذا محل أرض. إن شاء الله أي نفر بيا مرة ما في خوب. إن شاء الله حصل صار مرة زين. وبرضو أنت اشتري تال محل إن شاء الله ديسكاونت. هذا رقم موجود وارس ماك سيارة موجود. أي وقت بيا اتصال إن شاء الله على طول يزيد. إن شاء الله أي نفر مرة ما في خوب. إن شاء الله أي شيء بيا إن شاء الله اتصال. كل شيء اشتري كل شيء إن شاء الله عفش كامل. أي نفر بيا اتصل إن شاء الله.